ما هذا السؤال ما خويا نديرو. خويا رضا، المباراة اللي كانت صعبه، نقطة كتبقى بمثابة الفوز. كنتو خاسرين رجعتوا في المباراه. شنو يمكن لك تقول لنا القراءة التقنية ديالك هذه المباراة هذه وهذا التعادل اللي حققته في النتيجة الجديده؟ السلام عليكم. بعدا الجماهير السوسيه اللي حضرت اليوم بكثرة وديما تساندنا في داخل الميدان وخارج الميدان، تنشكرهم اليوم من هذا المنبر. كما شتي دوزنا سيمانه شوية كنا مضغوطين بهذا الماتش اللي كثر القيل والقال عليه. اليوم الدراري كانوا داخلين عازمين باش يحققوا ثلاثة نقاط باش كما تيقولوا نضمنوا البقاء رسميا ولما لا نلعبوا على المراكز متقدمة ان شاء الله. الدراري راه كما شتي دخلوا عازمين. كنا رابحين ب1-0. عاوتاني تماركاو علينا جوج البيوت اللي صعبوا علينا المقابله. الدراري تقاتلوا وداروا اليد في اليد وجبنا تعادل. كنا عازمين نحققوا الانتصار، وان شاء الله في قادم الدورات غادي نقولوا الكلمات ديالنا وغادي نجيبوا نقاط اللي تساعدنا اننا كما تنقولوا نسلقوا المراتب.